اللهم صل على محمد وآل محمد. نرجع لكم للمقطع الثاني. جبن بيتزا 180 غرام جام، ماركة جام. وهذا البيف اللي كان ب1500 يمنا ب500 دينار بس، ثلاثة ب1500، ب500، ثلاثة ب1500. زيت الزيتون الطازج أرقى نوعية بالسوق اللي تنباع ب1500 يمنا ب500 دينار بس. شوفوا لي الشامبو الياباني، هذا من اليابان، طبعا كان سعره 8000 دينار، يمنا ب 3000، نزلناه من الشركة مالته ب 3000 دينار ياباني. وهذا الاوروبي بشامبو، وهذا المكيف، وهذا الشامبو مالته. هذن اوروبيات، شوفوا كان سعره 5 لو 6000، ما اتذكر بالضبط، يمنا ب1500 بس. ساره، هذا مكيف ساره ب2.5 صار، الناس اللي تاخذه ب5000 يمنا ب2.5. وشوفوا له هاي الطرقاعه، هذا اخذته للبيت وراح يصير ادمان، ب2.5 بس، ارقى شامبو بالعراق هذا. شوفوا لي الشعرية الكنافه اللي تاخذونها ب3000 وب2.5 يمنا ب1500 بس. وشوفوا له هاي الخليج، القهوة الحلوة ب1000 دينار بس. مجمع فس ونص للعروض الخاصة وتدللون. بسكت ديمة ب 16 قطعة ب750 بس. أهلا وسهلا بكم.